فين الخوت؟ هانيين، الصحة والراحة l'entraînement. واحد الملاحظة بغيت نشير ليها، الله يجازيكم بخير. الدراري اللي كيترينيو الحديد، اللي كيجيو كيخدموا البارا وهاد الحوايج في كاع جميع les salles ديال الحديد، تنوجه واحد النصيحه، ماشي هي نصيحة ولكن هادشي مسائل اجباريه وتدخل في l'éducation ديال ال sport. ملي تبقاو تساليو l'entraînement في كل salle، في اي حاجه، بقاو تجمعوا ال matériel ديالكم. Les salles ديال الحديد ولا المسائل، بقاو تجمعوا ال matériel لاسباب كثيره، منها ان واحد الشخص تيكون خدام تما في la salle، كل مرة تيجي تيهز داك ال matériel تيجمعو، كي غادي يخرج العاقبة ديالو من ديك الخدمه؟ راعيو البنادم. ومنها حاجة اخرى ثانيه، تيقدر داك التقل اللي كتخليه نتايا في la salle، هذاك الانسان اللي تكون خدام تماك ما تيكونش عنده الجهد لذاك التقل، ما تيكونش عنده القوة لذاك التقل باش يهزو. ربما انت كتهز شي تقل كثير ولا شي حاجه، وبالتالي كتادي انسان اخر. فنصيحتي لجميع الناس اخاي، بقاو تجمعوا ال matériel ديالكم. اما بالنسبة للمدربين، les coachs ولا المسؤولين ولا اللي هما مهتمين بهذا الامر، خصهم يديروا، فهمتي، يديروا انذارات، يعطوا انذار. الانذار الاول، جمع اخي ال matériel ديالك. الانذار الثاني، جمع ال matériel ديالك ساليتي. الثالث، صافي اخي، خصو يوقفوا ولا تاخذ معاه شي اجراءات اللي قوية باش ما يعاودش حتى شي واحد يتجرأ على هذا الامر، لان هذا الامر مؤذي وانا كنلاحظوا بزاف les salles، وخصنا نراعيو بعضياتنا. تبارك الله عليكم خوتي.